أرحب بكل ضيوف مدينة بنزرت القادمين من القيروان وزوسة ومن كل نواحي هذا الوطن. سأقرأ نصا بعنوان ابن التيه. لهبي عليك يا وطني وحق، ما الذي أدمى قلب الزيتون؟ ما الذي أحرق حقول القمح؟ أبكى النخيل والحبق. هل أشك من أنا؟ هل أشك من أنا الآن من أنا؟ هل أسأل عن الانتماء؟ بعد أميال وأميال، بعد أجيال وأجيال، كيف الخروج من النفق؟ أين قبيلتي؟ أين قبيلتي؟ أين عشيرتي؟ بعد أن أحرقتني الشمس اسمرت بشرتي، ظللتني الظلال تكون خيال. كانت العصافير تغطيني بظلها إذا حلت. منذ نعومة أظافر السنبلة ما تساءلت يوما وما سألت أحد. ما حدثني أبي، ما حدثني جدي ولا جد جدي ولا جد جد جدي. ما حدثتني أمي إلى أي قبيلة أنتمي. طفولتي لا اسم لها، هي النقش الحجر. يتعلمون المبادئ وقالوا سيروا كل فجر، الحلم بعد 7 عقول. تعلم كيف تمشي، كيف تلبس، كيف تقول. تعلم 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 تعلم. هل أغير دمي فيموت الغول في الحكايا القديمة، والحليب الذي أرضعتني هذه الأرض يزول؟ هل أسأل من أين لي عبق الياسمين تضوعت به روحي، ووطني مشهور بالورد بالسنبل خفاقة رايته أحمر غارق في البياض نجمة يعانقها هلال، وأمواج الصفا تلملم عبق البرد. الحب يا وطني كالماء يأخذ شكل الإناء الذي يحويه. هل أغير دمي قطرة حمراء تشبه دم الورد في قارورة العطر، تجوب المراعي، تجوب الحقول، تجوب الواحات، تجوب الخليج، تجوب الصحراء، تجوب الوريد. قطرة غانية غالية عاتية غانية هناك، طاهرة هنا. قطرة تورطت على خدها على جرح بشكل الخريطة لأي قضاء. أنا ابن التيه، أنا ابن التيه حقا حتما عفوا. داخلي بحر موجه ثائر، ضحك بكاء وحسرة. كنت هكذا، كنت أرى البلاد شاة ينهش لحمها التتار وجهها مجروحا. من يوقف التتار؟ من يوقف الطيار؟ ما اسم قبيلتي؟ من قطع رحم هويتي؟ اغتال سلالة القمح والزيتون والنخيل؟ من اغتال سلالتي؟ باع الأماني للحالمين والمتعبين. صفحة بيضاء كنت لما ولدت من لغتي كي أرى غدي. لما تخنقني الجدال حصى؟ لما من لعنة إلى لعنة نصاب؟ كان الماء يجمعنا وهبنا الكلام والأحلام. يا ليتنا
نقتل طفولتنا ونهرب لأي نهر مقدس ونشرب ولتكن لي نبوءة. بارك الله فيك وفي هواك الذي أحدث أجمل الثورات في أعلامي وأحلى زلزال الحياة. بارك الله في عينيك اللتين خططا على دفاتر القلب برقية محبة للمجد وعلمتاني سياسة البشر. يا هاجسا كم عقدت، يا حلما كم راودت. بارك الله في هواك الذي أحدث بلبلة في كلماتي فغيرت كل أساليب الحياة من ترتيب الغرفة واللباس والفطورات ومواعيد النوم وجدول الأوقات. كل يوم استوفيت من قاموس كل المعاني والصفات. بارك الله فيك، جعلت نومي جميل وحلمي جميل وكلامي جميل. لأنك لست واضحة جدا كما تصورت، وذاك الغموض منحت سر امتلاكي. بارك الله فيك وفي تلك الملامح وتلك السنابل الناعسة على كتفيك. يا حصاد عمر من العشق، يا أرض العشق الأسرى. بارك الله فيك. أنك كماء الزهر تتجددين باستمرار، فيوما مثل الشمس